اللهم يا أكرم من سئل ويا أجود من أعطى، يا كريم العطاء، يا مجيب الرجاء، يا سميع الدعاء، يا رب الأرض والسماء، يا ذا المن والعطاء، ارفع عن أمتنا البلاء. اللهم اكشف الغم عن هذه الأمة. إلهنا ومولانا، اجعل أول عامنا هذا صلاحا، وأوسطه فلاحا، وآخره نجاحا. نسألك خير هذا العام وخير ما فيه، ونعوذ بك من شره وشر ما فيه. اللهم اجعل يومنا أفضل من أمسنا، واجعل غدنا أفضل من يومنا. نسألك يا الله بجلالك ونور وجهك، يا أكرم الأكرمين، يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، أن تغفر لآبائنا وأمهاتنا. يا رب اجزهم عنا خير الجزاء. اللهم أكرمهم كما أكرمونا، اللهم ارحمهم كما رحمونا. اغفر اللهم لأصحاب الحقوق علينا، اغفر اللهم للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها. اللهم يا أكرم من سئل ويا أجود من أعطى، يا سابغ النعم، يا دافع النقم، يا أعدل من حكم، يا حسيب من ظلم، يا ذا المعروف الذي لا ينقضي أبدا، ويا ذا النعمة التي لا يحصى لها عددا، صب على بلادنا الخير صبا صبا. اجعل يا رب هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء، وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك ببركة قرآنك العظيم، وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين، نسألك الشفاء لكل مريض، والعافية لكل مبتلى، والرحمة لكل ميت، يا أرحم الراحمين. اللهم يا أكرم الأكرمين، يا رب العالمين، يا ودود، يا ودود، يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا مبدئ يا معيد، يا فعال لما يريد، يا مغيث أغثنا. نسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء، اجعل لنا وللناس جميعا من كل ضيق مخرجا، ومن كل هم فرجا، ومن كل بلاء عافية، ومن كل عسر يسرا، ومن كل داء شفاء، يا أرحم الراحمين. اللهم يا عزيز يا غفور، يا عزيز يا غفور، يا عزيز يا غفور، أنزل رحمتك على أهل القبور. اللهم أنزل رحمتك على أهل القبور. اللهم رحماك بأرضنا، رحماك بشعبنا، رحماك بمصرنا، رحماك بأمتنا، فأنت أرحم الراحمين. لا تدع لنا يا ربنا في مقامنا هذا وفي ليلتنا هذه، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ضالا إلا هديته، ولا طالب علم إلا رشدته ووفقته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا صلاح إلا قضيتها، يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على صاحب الذكرى العطرة، على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله. كل سنة وفضلتك طيب وبخير وبسعادة. كل سنة طيب محمود، دايما بصحة وسعادة. كل سنة ومشاهدينا الكرام بخير وصحة وسعادة. عام هجري يا رب كريم وسعيد علينا كلنا. تصبحوا على ألف خير.